السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في احسن حال. انا معاكم سولا، ودي قناتي منوعات سولا. اللي لسه ما يعرفنيش طبعا، واتمنى تاخدوا جولة في القناة وتعجبكم. هنعمل مع بعض النهاردة اكلة كلنا بنحبها، طبعا ولادنا بيحبوها. استريبس الدجاج المقرمش اللي بنجيبه من كنتاكي. طبعا مفضلش ان احنا نجيب حاجة من كنتاكي، ان مش مضمون الحاجة دي، الفراخ دي مصدرها منين ولا بتتعمل ازاي. طبعا بنروح ناكل كتير هناك وبنشوف الفراخ بيبقى فيها حاجات كده مش لطيفة. هنعملها بطريقة بسيطة جدا، وكمان مش تبقى مكلفة علينا. نعمل كمية كبيرة. انا هنا حوالي كيلو الا ربع من الصدور بتاعة الدجاج. جبتها سليمة. وهنقول كده، هنصلي على سيدنا محمد ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنقول التوابل بس بتاعتنا الاول. معايا هنا معلقة من البصل البودر والثوم البودر، ومعايا بابريكا، ومعايا فلفل اسود، ومعايا رشة من بهارات الفراخ، وملح طبعا، ومعايا معلقتين صويا صوص، ومعايا كمان معلقة مستردة. جبت الفراخ كده وقطعتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بالطول كده. يعني ولا سميكة قوي ولا رفيعة قوي. واخدها بقى اقلبها في التوابل بتاعتي دي، وهسيبها تتبل حوالي 4 ساعات، مش اقل من 4 ساعات. طبعا ولو من قبلها بيوم تبقى افضل عشان تديني نتيجة حلوة. لكن انا النهاردة كنت مستعجلة، ما تبلتهاش من قبلها، سبتها 4 ساعات. بس كانت طعمها تحفة. ولو حابة تديها بقى رشة من الشطة تبقى سبايسي، حطي شطة. انا كده خلاص اتبلت. معايا نص كيلو من الدقيق، معايا عليهم معلقة من النشا. كمان حطيت رشة من يعني نص معلقة كده من البهارات الفراخ، وشوية ملح. وكمان حطيت بصل بودر وتوم بودر وبابريكا. نفس التوابل واللي انا حطيتها في طبعا ما عدا المستردة والمواد السائلة. تمام كده. باخد بقى الصوابع الفراخ بتاعت الستريبس، واقلبها كويس في الدقيق. وبعد كده يكون معايا بولة احط فيها مية متلجة، واخد الصوابع دي اطلعها احطها في الدقيق تاني. الافضل بقى، عشان انا لابسه جلافز وانت كمان ايدك ما تتبلش وتحطيها في الدقيق تاني، هاتي كده زي مصفى او اللي هي المقصوصه دي. نشيل بيها الصوابع الاستريبس بتاعتنا من الميه الساقعه، نحطها في الدقيق، وبايدينا بقى نقعد نقلب حوالي كده 10 15 مره في الدقيق، عشان تديني كفر زي ما انتوا شايفين. بعمل بايدي كده وارفع ايدي اقلب من تحت لفوق كده، عشان تديني الكفر اللي انا عايزاه، اللي هو بيبقى مزجزج كده، اللي هو بيبقى زي اللي مديني زجزجه كده. هتشوفوه معايا اللي احنا بنشوفه وبنجيبه من الكنتاكي. تبقى كفر مقرمش كده. بقعد اقلب حوالي 10 مرات، 15 مرة كده، لغاية ما تديني الكفر اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. شايفين؟ بصوا، هو ده النتيجة اللي انا عايزاها. يا رب تكون طبعا واضحة قدامكم في الكاميرا. هنشوف كمان واحدة تانية. بصوا، شايفين الشكل عامل ازاي؟ هو ده اللي انا عايزاه. هو ده اللي بيديك النتيجة المقرمشة، الطبقة المقرمشة على الدجاج، على صوابع الستريبس. هعمل كله بالشكل ده. اشيل كده، ويا اما تجيبي مصفى وتصفيه الدقيق. بس طبعا النتيجة بايديكي كده تبقى افضل. لما بتقلبي تديك النتيجة الحلوة دي، بيديك الكفر الحلو بتاع، ولا عجينة بقى سايلة ولا اي حاجة. وطبعا يكون معانا بقى زيت غزير في على الطاسة كده، عشان نقلي فيها الصوابع الستريبس بتاعنا. انا كده خلصت كمية حلوة. هاخدها طبعا اقليها واكمل الباقي. تمام كده. انا هنا جبت شويه من الزيت في بوله، في طاسه كده عميقه، طبعا نظرا لظروف البلاد اللي احنا فيها والزيت غالي. فطبعا لازم، المفروض ان احنا يكون معانا زيت كميه اكبر من كده. فطبعا الزيت طبعا غالي جدا. فانا حطيت شويه، وبحط كام مش كل الصوابع الاستريبس اللي انا عملتها في الزيت، عشان ادي مساحه للاستريبس بتاعي يتقلي كويس جدا. فطبعا نحط شويه صغيرين، ما نحطش كتير. وان شاء الله هنقلي الكميه اللي انا عاملاها في شويه الزيت دول، وهيطلع حلو جدا ومقرمش وجميل. جربي الطريقه، هتعجبك جدا. وعملت كميه كبيره من كيلو الا ربع من الستريبس. زي ما انتم شايفين. بصوا، شايفين الشكل عامل ازاي؟
بصوا القلي لونه ذهبي وجميل ومقرمش، بجد طعمه طلع تحفة تحفة، حلو قوي قوي. مع صوص بقى جنبيه من شوية من المايونيز، مع المستردة والكاتشب والصوص اللي هو السبايسي، جنب الاستريبس ده شوية مكرونة بألف هنا طبعا. حلوة قوي الاستريبس مع الأكلة دي جميلة جدا، أو سندوتشات بقى مع كابوتشي ومخلل ومع الكاتشب تحفة جدا. أتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم. متنسونيش بقى بدعوة حلوة منكم واشتراك في القناة، وكمان سبسكرايب. طبعا سبسكرايب طبعا زي اشتراك. دايما بقى في الفيديوهات ببقى متلخبطة معاكم. بحبكم جدا في الله. أشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد. مع ألف سلامة.